Do you feel the vibes? السلام عليكم شباب، اليوم راح اقدم لكم افضل العاب سوني بلاي ستيشن. اول شي راح اقدم لكم Assassin's Creed. يعني انا عندي الثانية والثالثة، بس يعني هذا افضل وحدة عندي. والثانية Killzone، الثالثة يعني تصير اونلاين واللعب مع الاصدقاء. Okay. والثالثة X-Men Origins Wolverine، يعني لعبة كلش حلوة، ويعني مغامرات. والثالثة عندنا Terminator، يعني مو الأخيرة، بس يعني أفضل وحدة عندي يعني. وشباب، أشكركم على المشاهدة، وأرجوكم like وعلقوا أي شيء وانطوني رأيكم، وشكرا.